السلام عليكم الغزالة ديالي، الحبيبات ديالي، الميمات، الخوت، الخوات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي. الحبيبات ديالي، انا مسافرة للعيون، نتمنى ان شاء الله تعجبكم هذه الرحلة ديالي وهاد ال vacances ديالتي. ما قدرتش نصور معكم ملي بدينا، ملي خرجنا من بني ملال، لاساس كانت ظلمه وكان الليل، ما قدرتش نصور، ما غيبان لكم حتى شي حاجه. بغيت نصور معكم مناظر الصحراء ومناظر الغزاله. كاينين الناس اللي ما عارفينش المناظر ديال العيون وديال طريق الصحراء كامله، كياخذوا عليها نظره انها كاملة رمله، ولكن لا، العكس صحيح. دابا البنات حنا وصلنا لاكادير، دابا وصلت 8:30 ديال الصباح. ملي بان الضوء عاد فكرت اساس ندير معكم فيديو نشارك معكم الرحلة ديالي. ان شاء الله نتمنىها تكون رحله جيدة ونوصلوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اي واحد شاد طريق الله يوصلوا بخير وعلى خير، ونتمناو الخير لكل شيء اللي بغينا واللي ما يبغيناش، وهذا الشيء اللي كاين. المهم حبيبات ديالي ما تزابيوش، هانتوما معايا غنشارك معكم كاع البلايص الغزالين، نتمنى ينالوا اعجابكم. يلا حبيباتي ما تزابيوش. البنات ملي خرجنا لهنايا قلت غادي نوريكم هاد البلايصه ما بين تيزنيت واكادير. باقي ما وصلناش تيزنيت، غير الصحراء، يعني واحد المنظر ديال جيبي زربيه وجيبي الطبلة الصينية ديال اتاي وجيبي الحليب ونديرو التزريق يا خيتي وقعدي وقعدي. والله صراحة منظر غزال، والله شي حاجة زوينة كتعجب. نتوما البنات وصلنا لبلاصة فيها غير الشجر بحال الغابة عامرة. انتوما هنايا تاني غير الشجر، ما كاينه حتى حاجة، ها الخلا وال chantier. شوفوا البنات على منظر كي داير، صراحة شي حاجة زوينه. كنت غنشارك معكم حتى حوايج اخرين، ولكن مع غادية سايقه ما قدرتش، لان دابا التليفون عاد نخدمو وتنبقى هادره. شوفوا على منظر كي داير ديال الصحراء. هي باقي ما دخلناش، يلا فتنا تيزنيت، هذه نواحي ديال تيزنيت ولكن فتناها باقي ما عرفتش شنو سميت هاد البلاصة. صراحة زوين داكشي، واعر واعر، شي حاجة زوينة تعجبني انا بحال هكا. نتمنى يعجبكم هادشي يا ربي. شوفوا البنات على فيراجات كي دايرين، شو على جبال، الصراحة داكشي منظر غزال. نتمنى يكون واضح لكم لانني ما قريباش للتليفون باش نصور لكم من ديك الجهة. وهاد الرموك غادي قدامي بشوية، وكاين واحد الجبل فيه هبطه وممنوع ال doublage. يعني اش غنقول لكم، داكشي زوين زوين. ها هو حيد ديال الطوموبيل، ها هو راجلي كيوريكم، كيساعدني يا اختي، راجلي كيساعدني في التصوير. هو راه مسكين بالسوقان، قال لي صافي شتيتها قبل تزنيت فاش درت معاكم في الاول. حنا غاديين. يعني نشوف stop. ايوا البنات شوفوا على منظر تاني، وشوفوا على الطريق كي دايرة غزاله مريحه. البنات كاينين شي ناس بزاف منهم تيقول لك طريق الصحراء خطيرة واعرة صعيبة. والله البنات لا مصلوحه وغاديه مزيان. والفيراجات اللي صورت لكم قبيلة فيراجات كانوا خايبين في الاول، كنعقل عليهم من الصغر كانوا خايبين، ودروكا تمشي فيهم مرتاح، كلشي تقاد، الطرقان تقادو. اللي بغى يزور الصحراء المغربية يزورها لاساس، ولا كلشي زوين والمناظر غزاله ما شاء الله. وداكشي صراحة ما غاديش نقدر نعبر لكم انا الفرحة اللي عندي على هاد الطريق هادي، انني كنحس بانني يلا تولدت ملي كنشد هاد الطريق. ونتمنى هاد الرحلة تكون خفيفة خفيفة يا ربي على قلوبكم، وتكونوا اكتشفتوا واحد الحاجات على طريق الصحراء العيون. ها هي الطريق كتشوفوا فيها في الفيديو انها مريحه ومقاده. والشانطيات مصلوحين مزيان. اللي باغي يزور الصحراء علاش لا، راه ساهله والله البنات سهلة. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الشيء وما تزابيوش. هانتوما البنات الدخلة ديال كليميم حنا وصلنا ليها. الدخلة ديال كليميم هذا هو القوس باب الصحراء، هو هذا شفتوه، هذه هي الدخلة ديال كليميم. هانتوما الحبيبات ديالي كليميم حنا وصلنا ليه، ها هو الدخلة وريتها لكم، هذاك هو باب الصحراء. هذا هو كليميم، حنا غاديين فيه بشوية باش نوريكم بلايصه بلايصه، حيت هو فيه صراحة غير الشارع الرئيسي اللي كندوزو منه. شوية انتم البنات عاد دخلنا لكليميم بدا العجاج، بدا العجاج البنات. شوفوا كي دايرة مدينة زوينة ونقيه الصراحة، مدينة غزاله. هاد المابا تا هي ما سكتاتش. شوفوا كي دايرة نقية وزوينه والشوارع ديالها كبار. الحبيبات ديالي فتنا طنطان وجينا وقفنا هنايا. شوف على ديكور واعر ديال البحر، شوف على حشات عرفتوا البنات، على برد على برد، وتشوفوا داكشي والله الا كيدفع فيا top top top. يلا بقاو معايا تشوفوا حتى خفنير طنطان البنات. علاش ما وليتش لكم المدينة ديالو؟ لان دزنا داروا chantier من الجنب، دزنا غير من الجنب. غنوصلوا ان شاء الله خفنير وهانتوما معايا ما تزبيوش. شوفوا على صخرات كي دايرين، شوفوا على منظر بحر واعر واعر. راه قلت لكم غنشارك معاكم طريق الصحراء باش نعرف بها بزاف ديال الناس، باش يعرفوا طريق الصحراء والعيون. شي حاجة راها زوينة، اللي بغى يدير vacances ديالها راه زوين. شوفوا هذا راه بحر يا البنات، شوفوا كيفاش المنظر ديالو، كيفاش ما شاء الله داكشي تيحمق زوين. شو البنات المنظر اللي صورت معكم ديال البحر في طنطان واعر واعر يا البنات، وشي حاجة top. عرفتوا غادي نوصلوا ان شاء الله لخفنير وغادي نشارك معاكم البحر ديال خفنير كيفاش داير والطريقة البنات. والله حتى الطريق مرتاحة وزوينه، يسوق فيها اي واحد، كل اللي كيعرف واللي ما كيعرفش. والحمد لله GPS ولا كاين اللي بغى زعما يتسارى. زوينة هاد البلاصة الصراحة، البلاصة شي حاجة top. نتوما الغزالات ديالي وصلنا لخفنير، pero ما وقفناش في البلاصة اللي كنا غادي نوقفوا فيها. شوفوا الطريق كيفاش دايرة غزاله، والله حتى غزاله، غادية مسرحه كزربيه ما شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو. شوفوا الرملة، شوفوا قولي ما مشوقين في الرملة. يعني الرملة زوينة وسخونه، مناظر فنه ما شاء الله. خسخسه البنات والله تتسخسخ، عرفتوا رحله طويلة طويلة. عطيت راجلي دابا تيسوق، سرحته من قبل تيزنيت حتى فتنا طنطان وعاد عطيته. نعست واحد شوية وعقبت فقت، حسيت براسي عييت. نتوما البنات هذوك اللي كيكاريكيو الطاقة ديال الضو شفتوهم. قلت لكم غنشارك معاكم اي حاجة في الطريق ديال العيون الصحراء. هانتوما شفتوهم، قربنا ندخلوا العيون. غادي نوريكم ان شاء الله الدخلة ديال العيون، وتما غادي نقول لكم كيفاش جاتكم. ديالي قربنا الدخلة ديال العيون، هبطوا الدراري باش يسرحوا رجليهم وعاد غنكملوا. ونتمنى تنال اعجابكم هذا الفيديو ويكون خفيف على قلوبكم، وقولوا رايكم في هذه الرحلة هذه ديال العيون. نتمنى تنال اعجابكم حبيبات ديالي ونكون خفيف على قلوبكم، وكنبغيكم بزاف والله. البنات احنا وصلنا للعيون، هذه هي الدخلة ديال العيون. نتمنىها ان شاء الله ندخل لها بالصحة والسلامة انا ولادي وراجلي. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتنال اعجابكم. هذه البنات القشله ديال العسكر، ها هي. يعني راني درت لكم zoom باش نقربها لكم مزيانه. دي غير الدخلة، يعني الا شفتوها من الداخل راه غزاله ما شاء الله. هذه البنات القشله ديال العسكر، ها هي شفتوها. ايوا الحمد لله على السلامة، كانت واحد الرحلة احسن واحسن. نتمنى من ربي يكمل لينا. بغيت نوريكم الساقيه الحمراء، pero سادين البلاصة ديال الساقيه الحمراء، سادينها كيديروا اصلاحات في الشانطيات. غنقول لكم مع السلامة وفيديو اخر ان شاء الله. واللي مابوني شكرا ليه الف الف شكر، واللي باقي ما تابوناش ما نظنش يبخل على اختو سيام ريميني يدير like ويدير commentaire غزال بحالو ويفعل الجرس باش يجي الجديد ان شاء الله. ها هي الحبيبات ديالي الدخلة ديال الساقيه الحمراء من اللور، ها هي الساقيه الحمراء من اللي شفتوا. يلا دابا غنقول لكم مع السلامة، فيديو اخر ان شاء الله، نتلاقاو في ما احسن واحسن ان شاء الله باذن الله.